شد الغرة هيك، انا عن جد ضيقت لي خلقي، والسوسات صار وقت انه يحطهم، ما بعرف شلون بدي يطلعوا. حطيتوا كربون؟ حطيت تقريبا يعني شي معلقة، ما بعرف لسه. تمام. معلقة كاملة؟ لا مو عرمتها. ليش مش بصير اذا كترت كربون؟ لا شو بس الكربون كترته؟ يعني ايه لا ما كترت انا، لا. هاتي كترته ما هي منيحة. لا ما شافت. اهلا وسهلا. افتح، لا قلبي. قلبي. حبيبتي ما عم ينغسل مزبوط هذا. والله عم يطعم السوس هذاك اليوم. بس بالمي ما بقدر اغسل. لا ما في شيء، ما في شيء. غريبة، بدي اعرف هاي الطعمة. معقول وقت عم بحطه برا صرخ شعب يطلع بيعمل شيء عليه؟ يا الله. لا يا يكون عم يرفع اجره. لا روكسي لا طول جوا. عم يشربنا شيء روكسي. ما بخليه يطلع لبرا، بتشوف. بس حط الصوص. ما حدا بيشرب صوص غيري انا. هو ما بيطلع لبرا غير اذا يعني اذا بس انت بتشرب صوص ما بنتبه لك على الصوصات؟ لك على الحديد. لك ما بالك انتبهتي او ما انتبهتي يا حبيبي. حتى روكسي ما طلع ما تحط الصوص عم تخمره. يعني حيوان ما بيفهم. بيروح يشم ريحته، بيعلم هو، عرفتوه برشقه رشق. لا خلص انت ولا حديث. بيعلم تعليمه. السوس تقريبا لما يكون بده ينطبخ شكله بيكون شوي قريب على التراب. حبيبي انا اليوم كثير منيحة وصحتي عال العال. هلا عبلت كمان. الحمد لله. شايف؟ كثير صرت منيحة حبيبي. الحمد لله. الحمد لله. جهزتي حالك اليوم على ان شاء الله السوق؟ دايما. ننزل على السوق، ناقصنا اغراض. ناقصنا اغراض. مو مشان اعمل لك سحور؟ ايه. لبنه وجبنه وحركات؟ ايه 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 ماشي ان شاء الله. اعطوني اعطوني. يلا حبيبي لازم ننزل على السوق. الزراعات اللي كانوا عندي بالمطبخ مو انتزعوا؟ الشيطان الرجيم. شوفي انا شو حطيته هيك بالمي؟ يا حبيبي منشان يترطب شو اسمه؟ بالعادة شو اسمه بتفتح عليه المي شوي شوي. يا حبيبي بدي ارطب الكيس بس غطيته كثير. يلا ما بأثر. شوفوا دايما مستحكوا الكاميرا هدول، والله كثير انبسطت لانه رجعوا عاشوا. قلت لك دخليهم لجوا. قلت لها ما تحطيهم برا، هدول ما بصير يشوفوا الشمس. هدول ما بيسوى، هدول بدهم برود، بدهم بقلب البيت. شايفين؟ رجعت عاش. رجعوا زهروا. كنت عم شيل هدول عم قصهم. زهرت. شايفين رجعت زهرت، يا الله ما احلاهم. هدول كلهم بكره هدول بيتفتحوا كلهم، هلا هذا كله بيرجع بيصير ارض. ايه هلا كل شيء هيك طلعوا كيف انه ميت، عم شيلها بالمقص انا كل ما تجدد، بس طلعوا ريتشو يقبرني الحنون وعم يسقيهم وعم يعبي لي الطاولة كمان.